السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نشوفوا كور تاع سيتولوجي لا ديفيرونسياسيون مومبرانين. بعد ما شفنا المرة اللي فاتت لا مومبران بلاسميك وهدرنا ثاني على لا ديفيرونسياسيون شوية تاع قلنا على لو بول ابيكال فيه واحد لا ديفيرونسياسيون اللي شفنا فيها لي سيل ولي هدرنا عليها في الفيديو اللي فات صح. هنا واش قال لك لا ديفيرونسياسيون مومبرانير la différenciation morphologique et fonctionnelle de certaines régions de la membrane plasmique permettent. هنا واش يقول لك باللي كاين هذا الامتيازات ولا الخصائص ولا كما يقولوا التمايز تاع المورفولوجي والوظيفي علاه يكون باه يسمح له لاداء بعض الوظائف. كما عطيت لكم مثال على الزغابات المعويه وقلت لكم باللي فيه واحد لي ديفيرون واحد الشعيرات واحد التقلبات وكاع باه تكبر ليسباس باش الجهاز الهضمي يقدر يهضم. انت كي تشوف الكولون تشوف لانتستان جوجينو اليوم لانتستان المعي الدقيق هذا تشوفوا مثلا الطول تاعو هكا بصح كون تشوف مساحه تاع اللي تابسوربي اللي تمتص المغذيات تسبها بالملايين الطول تاعها بالملايين على جال هذو الخصائص تاعو اللي فيها قلت لكم ودوك لي يسيروا كاع يسمحوا له باش يزيد يقوي في الامتصاص. هنا هاو قال لك الخصائص هذو elle permet تسمح سوا l'augmentation de la surface d'échange. هاو قالها لك l'augmentation معناتها يزيد لا سيرفاس ديشونج مساحه التبادل. قلت لكم قادر منها كبرك بصح كي يكون تمايز هذه نقولوا هذه فيها 1 سنتيمتر بصح التمايز تاعها هذه اللي يخلي السطح هذا يخلي هذه المساحه يخليها فيها 30 سنتيمتر كمثال بسبب التمايز هذا. L'augmentation de la surface d'échange et de contact avec le milieu extracellulaire. هذه لا سيليل وهذا لو ميليو اكستراسيلولير اللي فيه الميليو اكستراسيلولير فيه ميليو فاسكيلير كما ديما نشوفوا الميليو هذا انترسيلولير بين خلوي. وهنايا الفيسو سونغ تاع الدم هنايا انترسيلولير كاين هذا كومبارتيمون انترا سيلولير وهذا زوج كومبارتيمون اكستراسيلولير فيه الفاسكيلير ولا سونغا لو كومبارتيمون سونغا ولا انتر هذو بين الخلايا انترسيلولير بين الخلايا ولا بين الخلايا لي فيسو كاع وين يسيركيلي السائل البيني كما شفناها في لا لينف. الرول دوزيام سوا لا ليزون دي سيليل اونتر ال. هاد الخصائص تاع لا ديفيرونسياسيون تسمح له ثان باش يدير واحد لي ليزون ارتباط الخلايا بين الخلايا بين نفسها فونكسيون بواحد لي سيستيم. نبداو بلي ديفيرونسياسيون ابيكال. ديفيرونسياسيون ابيكال راكم عرفنا اش هو ابيكال قلنا لا سيليل ولا اي ممبران ولا فيه بول بازال وبول ابيكال. البازال هو التحتاني اللي يسيروبوز سيغ اون ممبران بازال يسموه بازال والابيكال الفوقاني هو الابيكال اللي تسيبوا فيه الخدمه تسيبوا فيه الامتياز هو اللي شغل معروض على الوسط الخارجي وين يصير التبادل والكونتاكت. هذه لا ديفيرونس. نبداو بحاجه الاولى هي لي ديفيرونسياسيون ابيكال. بونزين سيليل اورينتي سيليل اورينتي ولا بولاريزي قلت لك شغل قطبيه فيها قطبين بيبولير بازال و ابيكال. dans une cellule orientée polarisée la membrane différenciée fait 3 faces. la face apicale ها هي كيما كنت نرسم لكم دروك هذه بازال وهذا ممبران فوازين ولا يسموها لي فاس لاتيرال لي ممبران فوازين ولا لي فاس لاتيرال. هذو زوج هذه شاهيه لا فاس ابيكال هذه بازال ها هي وين il se repose sur une lampe basale ممبران اكستراسيلولير لامب بازال وهذا لو بول ابيكال. خليه هذه تقدر تقول تمثيل تاع خليه انسوليل. هذا لا ليميير. هاد لا ليميير وشنو لا ليميير؟ لا ليميير مثلا هو ماشي الضوء. لا ليميير ماشي قصد الضوء. قلت لكم لا ليميير كيكون باغ اكزومبل تيب ديجستيف هذا نقولوا هذا لانتستان هذا لانتستان هكا داير باغ اكزومبل. هذا الدخلاني تاعو وين يمشيو الماكله والفضلات هو لا ليميير الدخلاني هذا فهمتوا. واللي سيلين هو شغل هكا راهم خارجين هكا راهم يطلعوا على لا ليميير. هسما البول ابيكال هو اللي يطل على على لا ليميير ولا الانفتاح على الوسط هذاك تاع. نبداو الاولى احنا رانا دروك نقراو باش ما ننساوش في لي ديفيرونسياسيون ابيكال.
الحاجه الاولى اللي ذكرها، الحاجه الاولى في لا ديفيرونسياسيون ابيكال اللي عطى لكم عليها مثال هما لي ميكرو فيلوزيتي. ميكرو شا تعني؟ حاجه صغيره. ايوا حاجه صغيره، العكس تاع وشنو؟ تاع ماكرو. لي ميكرو لي فيلوزيتي وشنو هما؟ قلتها لكم من قبل، لي فيلوزيتي هما الزغابات، ولي فيلوزيتي انتستينال هما الزغابات المعويه. دونك ميكرو فيلوزيتي اول حاجه، اول مثال حيعطيه لكم، قال لك دي زيكسبونسيون سيتوبلازميك اون دوا دو غون. واش معناتها هذه؟ دي زيكسبونسيون سيتوبلازم. تعرفوا سيتوبلازم الهيوله. هذه الخليه هكذا دايره، هذا الضوك والهيوله لهنايا، هذا اون دوا دو غون. اش معناتها اون دوا دو غون؟ معناتها كيما لي غون. عطيني دوك نعطيكم مثال. باغ اكزومبل هذه غون ديفيرونسياسيون لي ميكرو فيلوزيتي هكذا. دوك هذا الممبران، هذا السيتوبلازم، دوك عنده دي زيكسبانسيون خارجين اون دوا دو غون، كيما الاصبع تاع واش تاع لي غون، سوا كيما هذه، ها هي وين، ولا سوا كيما هذه، كيف لا ماشي. هذه هي تاع اون دوا دو غون. فري بيان. دو لونغور فاريابل، لا لونغور تاعها فاريابل، قادر المهم يكون موان دو 1 ميكرومتر لا لونغور تاعها. والديامتر تاعها يكون ريغيلي، بلوز او موان ريغيلي. الديامتر تاعها هذا يكون 0.1 ميكرومتر. سما كاع اللي هما هاك شوف تقريبا تصيبوهم كيف بصح في لا لونغور تصيبوهم وحده طويله على وحده، في لا لارجور ولا ديامتر تصيبهم 0.1 ميكرومتر انفيرون. observé sur plusieurs types cellulaires. انا عطيتكم مثال لي ميكرو فيلوزيتي اللي نصيبوهم في الانتستان. هو قال لك plusieurs types cellulaires فيهم هادو لي ميكرو فيلوزيتي. لي ميكرو فيلوزيتي renferme un axe formé de l'axe تاعها. سما راح يحكي لك على وحده، هذه ميكرو فيلوزيتي وحده. لاكس تاعها قال لك في فورمي دو ميكرو فيلامون داكتي. وقال لك ميكرو معناتها صغيره، فيلامون شغل الاعمده هكذا، يسموهم ميكرو فيلامون داكتين. دوك نشوفوه هنايا اون ديتاي. فيها دو نومبروز بروتين داسوسياسيون، فيها واحد لي بروتين لاصقين معاها، نومبروز بروتين داسوسياسيون. هذا لي ميكروفيلوزيتي غونفير معناتها تحتوي ان اكس فورمي دو ميكروفيلامون داكتين ونومبروز بروتين داسوسياسيون، معناتها البروتينات المرافقه. كيما لهنايا مثلا كي تشوفوا حطوا راسكم في بوليكروب تشوفوا كومبوزون موليكولير ديال ميكروفيلوزيتي. دونك هذه ميكروفيلوزيتي، ها هم لي ميكروفيلامون داكتين كيما قال لك هنا لي ميكروفيلامون داكتين. الحاجه الاولى. الدوزيام لي بروتين داسوسياسيون كيما هاد لي بلو يسموهم لي ميوزين، ولا كيما هادو اللي يربطوا بيناتهم لي بروتين دو ليزون دي فيلامون داكتين اللي يسموها لافيلين. هذه هما من بينهم. هذه واش معناتها، واش تحتوي الميكروفيلوزيتي في ميكروفيلامون داكتين اللي هما هادو هكا طالعين، و نومبروز بروتين داسوسياسيون. هنايا لي فوتو دي ميكروفيلوزيتي ايبارس au microscope électronique à balayage اللي هو هذا MEB. les répliques des microvillosités de l'entérocyte. les entérocytes شتا هما؟ entérocytes هما الخلايا المعوية. les entérocytes الاسم تاعها الخلايا المعوية، les entérocytes تاع الانتستان، les cellules intestinales ولا يسموها les entérocytes اسم واحد آخر، الخلايا المعوية. هنا les microvillosités de l'entérocyte observé هذا او ميكروسكوب الكترونيك مش عارف هذا ابالياج هذا مش عارف تاعش. دونك هذا لي فوتو شوف كيفاش دايرين لي ميكروفيلوزيتي، شوفوا كيفاش عاملين. زيد راهم هنا اسبي واحد اخر. لي ميكروفيلوزيتي سون داسبي فاريابل، معناتها عندهم مظهر ولا شكل، المظهر تاعهم فاريابل متنوع سولون لي تيب تاع سيلي، يسمى على حساب لي تيب، على حسب النوع تاع الخليه يكون ميكروفيلوزيتي. عندنا بلاطوستريي بلاطوستريي باش جماعه باش نعرفوا وين رانا ندورو.
حنا رانا نقراو في الكور تاع لي ميكرو لي ديفيرونسياسيون مومبرانال، وشفنا اول حاجه لي ديفيرونسياسيون ابيكال، معناتها رانا في البول ابيكال. هذا اول حاجه شفناهم لي ميكرو فيلوزيتي. رايحين نشوفوا لي تيب تاعهم، لاسبي تاعهم. لاسبي الاول هذا بلاطو ستري اللي رانا فيه، هذا ان بلاطو ستري، عندكم ان صغيره لهنايا، بلاطو ستري. بلاطو ستري كيف واش معناتها؟ معناتها لي ميكرو فيلوزيتي اون لي ميم طاي اي ريغوليرمون اسباسي، معناتها جايين كيما المشطه. بلاطو ستري تفكروا المشطه، عندهم طاي وحده و اسباس ريغوليرمون اسباسي. يسمى لهنا الا كاين اسباس تاع 1 مليمتر، هنا يكون نفس الاسباس، هنا يكون متساويه كاسنان المشط. هذه هي بلاطو ستري. هذا هكا الميكروفيلوزيتي يجو، مفهوم؟ اكزومبل لي زونتيغوسيت، هادو لي زيكزومبل قادر يعطوه لكم. اونتيغوسيت عندها ديفيرونسياسيون، عندها لا ديفيرونسياسيون ابيكال تاعها، سو سون دي ميكروفيلوزيتي ا بلاطو ستري. هذه هي طيح لكم في ليكزامان ديريكتومون كيما هكا. لا لي زونتيغوسيت هما لي سيلي انتستينال نقولها. فوالا شوف لهنا كيفاش منظمين، كيفاش عاملين. جماعة كون تشفاو في ليستولوجي، قرينا لي تيب تاع لي زيبيتيليوم دو غوفيتمون، قرينا باللي يديفيرونسي سولون 3 شوز. الاول لو نومبر دي سيليل، قلنا ستراتيفي ولا بلورو ستراتيفي ولا بسودو ستراتيفي. ومن بعد قلنا سولون لا فورم، كاين سيلندريك وكاين واش كاين ثاني بافيمونتو طري بيان سيلندريك. وشفنا ثاني سولون لا ديفيرونسياسيون ابيكال اللي رانا نشوفو فيها دوكا شغل رانا نشوفو في لا ديفيرونسياسيون ابيكال، هي نفسها اللي شفناها في الاستولوجي في الابيثيليوم دو روفيتمون. طري بيان. دوكا الدوزيام دي شوز، الميكروفيلوزيتي قادر تصيبهم اون بلاطو ستريي، وقادر تصيبهم اون بوردير دو بلاطو ستريي. على بالك ماشي الاخرى، بوردير دو اون بروس. هذه هي المشطه، هادو قالك لا اون لا ميم طاي و ريغوليرمون اسباسي. كيفاش يسموها بلاطو ستريي. الدوزيام لا بوردير اون بروس، لي ميكروفيلوزيتي اون طاي ديفيرونت اي ريغوليرمون اسباسي. شفت لا ديفيرونس بيناتهم؟ مسمينها بوردير اون بروس، جو نسي با بوركوا. بوردير شغل بورد حواف، ولا اون بروس كيما البروسه، بصح حنا نورمالمون البروسه على العكس، البروسه هي اللي ريغوليرمون اسباسي اون ميم طاي، ولا لا؟ مانيش عارف. سيلي كيما لي سيلي الغنى. نعطي لك مثال، لي تيب لو تيب بروكسيمال جيران. شوف هذا تيب بروكسيمال باش ما تروحوش بلا ما تفهموه. ديجا ها هو رسمو لكم لو ران هنايا. هذا الجهاز هذا كامل يسموه لو نيفرون، ماشي شرط تعرفوه دوكا بصح باه تفهموا برك. هذا كامل يسموه لو نيفرون. لو نيفرون هذا فيه واحد لا كابسيل، هذه لهنا يصفي الدم، هنا يصفي الدم، ارتير تدخل و ارتير تخرج. هنايا تصفى الدم، هنايا يفوت الدم اللي هنايا كي يلحق لهنا وكاع تمتص الحاجه كاع اللي يحتاجها الجسم كي يخرج منها في التيب كوليكتور. يسموه كوليكتين تاعت هذا التيب كوليكتور. شي يطرح نطرحوا لهنا كي يجبد الدم كاع واش يحتاج. شي يقعدوا لي زيرين، يقعدوا لي زيرين للبول، يقعد البول حمض البوله وهذوك الصوالح كاع الشوارد اللي ما نحتاجوهمش. هنا تطرح الكلوه هكا تخدم صح. غير تخرج منا هذا لو تيب اللي قريب لهذه المصفات، اللي قريب لهذه الصفايه لوزين اللي صفي هذا، يسموه تيب بروكسيمال جيران. يسموه هو في الحق تيب كونتورني بروكسيمال. على اسمها بروكسيمال جاي الفوق، معناتها اول حاجه جاي الفوق، وثاني حاجه جاي بروش لهذه اللوزين. هو الاول. شوف هاد اللوزين باه نرسمو لكم باه ما تلفلكمش لهنا. قلت لكم هاد اللوزين داير هكا. هنايا واش يفوت؟ هنايا تدخل ارتير وتخرج نفس هذه الارتير. هنا يخرج الدم ويخرج من الدم صح. هذا هو الدم. لهنايا يفوت الدم يصفيه، تجبد هذا اللوزين يجبد الدم، راهو يصفي صح. كي يخرج من هنايا هذا لو تيب الاول هو لو تيب
كونتورني بروكسيمال. هذا هو لو تيب بروكسيمال. هنا واش نصيبو لي سيليل كيفاش دايرين ديفيرونسياسيون تاعهم بوردير اون بروس. اون بوردير اون بروس. هذا هو المفهوم تاعها وحبسوا اللهد خلاص. هذه ما تحوسوش عليها. هنايا في التيب بروكسيمال اللي قريب للاخر لي تيب بروكسيمون جيران، هذا الجمع تاعها المفرد تاعها تيب بروكسيمال جيران. هنا هي الكليه. عندكم هنايا تيبو لا بوردير اون بروس خلاص. الدوزيام اللي شفناها لا بوردير اون بروس. هذه هي. ها وطالك مثال حي كي تشوفوا بالميكروسكوب اوبتيك. هاهم لي سيليل. بون هادو ماشي مهم ليكم. ثاني حاجه دوك نروحوا ليها هما اللي بعد ما شفنا لي ميكروفيلوزيتي نشوفوا بي لي ستيريو سي. لي ستيريو سي الشي هي قلتها لكم من قبل. لي ستيريوسيل بي لي ستيريوسيل لي ميكروفيلوزيتي فيهم لا لو بلاطو ستريي ولا بوردير اون بروس. لي ستريوسيل معناتها شغل جايين كيما الشعيرات. سيل شغل صالي لها كيما الشعر. ستريو شغل تشبه ولا عفسه كيما هكا. ستريوسيل هنا شغل كيما هذه سيل شغل كيما الرموش كيما هكا. المهم شعره رقيقه هكا. ستريو الله اعلم الله اعلم شغل يقصدوا بها الصلبه ريجيد. هادو سو سون دي زيكسبونسيون دو سيتوبلازم كيف كيما شفنا لي ميكروفيلوزيتي اكسبونسيون دو سيتوبلازم. هادو ثاني سو سون دي زيكسبونسيون دو سيتوبلازم. في الميكروفيلوزيتي شفناها اون دوا دو غون اون دوا دو غون. هنايا غوسومبل تشبه غوسومبل معناتها تشبه ا دو تري لونغ ميكروفيلوزيتي. تشبه الميكروفيلوزيتي طويله. ميكروفيلوزيتي شفناها بصح طويله. مي دي بوفي دو سيتوسكولات داكتين فقيره واش ما فيهاش لاكتين. حنا في الاخر شفنا لي ميكروفيلامون داكتين كيما شفتوهم في الميكروفيلوزيتي. هذه لا لاكتين داك بروتين. هذا ماشي البروتين. قلنا ميكروفيلامون داكتين اي دي بروتين داسوسياسيون. هذا الميكروفيلامون داكتين اللي شفناه في الاخر هنايا ومن بعد شفنا لي بروتين اللي يربطوا بيناتهم. هذه ما فيهاش. هذه طويله اول حاجه وما فيهاش هذوك لي ميكروفيلوزيتي. ressemble à de très longues microvirosités mais dépourvues de cytosquelettes d'actine. Les striosils se rencontrent dans وين نصيبوهم les exemples هنا تقدر تقول exemple نصيبوهم في لي فوا جينيتال شي لوم في ليبيديديم ثاني وريت لكم خطره في الفيديو وقلت لكم جاي فوق التستيكيل يكوا في التستيكيل هاكم بعد تقراوها. على كل حال ليبيديديم هنايا مصنع تقدر تقول يساهم في صناعه الحيوانات المنويه عند الرجل. هنا لي تستيكيل ليبيديديم هاك واحد ستريكتير تكوا فوقو هكا دايره كيما هاك. ومن بعد تقراوه في لاباري جينيتال اومو تقراوه سوا بلي ديتاي لي فوا جينيتال شي لوم. هنايا كيفاش نصيبو لي تيب تاع لي سيليل نصيبوهم فيها لي ستريوسيل. لا ديفيرونسياسيون ابيكال تاعها نصيبو فيها ستريوسيل. certains épithéliums sensoriال حسيه مثلا كيما على مستوى الانف ولا هو سنسوريال. هنا ما طالكش شكون بصح كيما الاعضاء الحسيه الانف السمع هاك تعرف طربين. هنا هم الفي تاعهم نظره حقيقيه وهاي نظره حقيقيه. شوف شحال طوال وما فيهمش واش ما فيهمش لي ميكروفيلامون داكتين طربين. هذا ان فوتوغرافي اون ميكروسكوب الكترونيك ا بالياج MEB montrant la taille inégale de la touffe striocillaire des cellules de l'oreille interne. L'oreille interne وشنو الأذن الداخلية. الأذن الداخلية هو عضو حسي organe sensoriel. ها وطالك مثال كيما l'oreille interne. هنا تقدر تكتب l'oreille interne مريقلة وغايت نكتب هكايا باسكو في يمينها l'oreille interne. هذا لو بول ابيكال دو ليبيثيليوم ابيديديمير شو كنت نقول لكم عليه. الابيديديم غارني دو ستريوسيل معمر بلي ستريوسيل. شوف ها هما سيكسيون دو كانال ابيدي. سيكسيون معناتها قطع ولا تشريحه كي قطعها تشوف
دوكا راه ايبيديديميا وتشوف فيها لي ستريوسيل هذا. طيب بيان. الوغ دوكا لحقنا ليسيل البي سي، لحقنا ليسيل. دائما نذكروا بانه رانا نقراو في الكور تاع لي ديفيرونسياسيون مومبرانير، ورانا دائما في لي ديفيرونسياسيون ابيكال. شفنا لي ميكروفيلوزيتي باللي فيهم دو تيب، لو بلاطو ستري ولا بورديغون بروس، عطينا امثله عليها. شفنا لي ستريوسيل، ودوكا نلحقوا لي سيل. لي سيل عفسه كيما الرموش. ستريوسيل قلنا ما يشبهوا لي فيلوزيتي وطوال وما فيهمش لي ميكروفيلامون داكتين. دوكا لي سيل سو سون دي زيكسبانسيون دو سيتوبلازم، تسمى كيف كيف افيك ان سكوليت دو ميكروتوبيل اي دو بروتيين اسوسيي. دوكا هاد لي سيل قال لك اكسبانسيون دو سيتوبلازم ثاني كيف كيف هاك افيك ان سكوليت دو ميكروتوبيل. ميكروتوبيل ميكرو صغيره، تيبيل تيو، هكا تقول لي ميكروتوبيل صغار فيها لداخل، ولا هي هكا دايره هنا لداخل. اي دي بروتيين اسوسيي، وكاين واحد لي بروتيين اسوسيي ثاني. هنا هاهم لي سيل اون ميكروسكوب الكترونيك ابالياج، هاهم هنا سيل اون ميكروسكوب ابالي او نيفو دو لا تراشي. هذه او نيفو دو لا تراشي. لا تراشي شتا هو؟ القصبة الهوائية. التراشي هي القصبة الهوائية افيك ان سيليل ا ميكروفيلوزيتي اون جون. هاهم لي ميكروفيلوزيتي اون جون. و لي سيل هادو، وكاين وحدين دي ميكروفيلوزيتي اون جون لهنايا. يسمى تراشي واش فيه هادو لي سيل. لي سيل دوك يعطيلك بطريقة كيفاش عاملين. ها هي وين شوف هاهم لي ميكروتوبيل تاعها. راكم تشوفوا لي تيات هادو كيما المصانع، كيما لي باطيمو. شوف هاد المومبران بلاسميك، باسكو قلت لكم هي سيتو. ها شوف هذه لا سيل اللي جايه من اكسبانسيون دو سيتوبلازم. هذا هو السيتوبلازم، هذه اكسبانسيون، هذا هو المومبران بلاسميك. ها صح من بعدها او رسم لك وحده. هذه وشنو؟ هذه هي لي سيل. معمره كومبليسيل فيها هذوك لي تيو. فيها لي تويو هذوك بير دو ميكروتوبيل. هذو شوف كيفاش شوف عاملين فيها لداخل بير زوج تاع لي ميكروتوبيل سونطرو. الرسم تاعهم كون تقطعها تصيب بير دو ميكروتوبيل سونطرو، ومن بعد كاينه في لا بيريفيري تصيب بير دو ميكروتوبيل بيريفيريك. يسمى تصيب زوج سونطرو كيما راه راسمهم لك، ومن بعد لهنا تصيبهم زوج على بيريفيري، زوج. ومن بعد اللي دايرين بها يسموها كوربيسكيل بازال، اللي دايره بها تلمهم صاري لها كيما هكا، زوج راهم في الوسط هكذا. ومن بعد كاينه زوج راهم في البيريفيري. ومن بعد صباعي هذا وشنو؟ كوربيسكيل بازال، مومبران شغل يلمهم، مسمينو لا كوربيسكيل بازال. وكاين تريبلي كاين وحدين يجو تريبلي معناتها ثلاثة في لا بيريفيري، يسموهم تريبلي دو ميكروتوبيل. هذه هي لا سيتولوجي، تقراو على الخلايا كيفاش دايرين كيفاش معمرين. ها هم من لهنايا اون سونترال شا قلنا بير دو ميكروتوبيل سونترو، ومن بعد هكا منا اون بيريفيري نصيبو بير دو ميكروتوبيل بيريفيريك. هذو هما اللي لمتهم من لهنايا سونترال شيت هذه بروجيكشن. هذا اللي لمهم، هذا اللي نحوس نعرفو شكون هذا. هذا المومبران سيتوبلازميك، هذا خلينا منه. هذا سنترال سيت، هذا هو وقيل الكوربيسكيل بازال، اسمه نومو بازال اي بلونغلي، باسكو ما تسيبوش سورتو فرونسي لهنايا. نورمالمون في الكور ديطاي لكم كلش كيف شكون يعمر طيرمية. غوصو مودو هذه هي الاركيتكتير تاع لي سيل. وبهذا نكونوا كملنا. ما طالكش مثال، طانا مثال ولا ما طناش مثال وين نصيبوهم لي سيل؟ لا تخاشي طانا كيفاش ما طناش لا تخاشي. دوكا بعد ما كملنا لي ديفيرونسياسيون ابيكال، وين نلحقوا لي ديفيرونسياسيون بازال. الناس اللي ما قدرش تتبع معنا توجور نذكروا معليش باللي رانا نقراو في لي ديفيرونسياسيون مومبرانال، معناتها التباين ولا التمايز ولا الطبقه اللي تميز اي سيليل.
شفنا ديفيرونسياسيون ابيكال اللي قلنا هذا الجزء سمنا فيها لي ميكروفيلوزيتي لي ستريوسيل ولي سيل. دوكا راح نشوفوا هذا الجزء تسمى كملنا مع هذا خلاص. دوكا راح نشوفوا هذا الديفيرونسياسيون اللي جايه لهنايا صح. لي روبلي دو لا ممبران دو بول بازال. لي روبلي معناتها شغل لي روبلي حاجه مطويه شغل نتايا كي دير الورقه هكا تقول درت شغل روبلي شغل طويتها كيما هكا. لي روبلي دو لا ممبران دو بول بازال. لا ممبران دو بول بازال ها هو هنا قلنا لا سيليل ها هي. مثلا هنا نرسمو دي ميكروفيلوزيتي وهذه هذا هو الممبران بازال اللي نحكيو عليه. ديفيرونسياسيون تاع هاد لابارتي. هاد لابارتي دروك نديرو لها غروسيسمون بالميكروسكوب اوبتيك ونشوفوها ميكروسكوب الكترونيك ونشوفوها كيفاش عامله. قالك لي روبلي دو لا ممبران دو بول بازال ولا لا ممبران اللي راهو قاصد به هذا du cellule épithéliale se trouve dans les cellules jouant un rôle dans les échanges hydrominéraux. الحاجه الاولى اللي طاها لك الرول تاعو مازال ما هدرلكش كاع على كيفاش داير. قال لك يشارك في عمليه هيدرو ما مينيرو المعادن. هذا يشارك se trouve dans les cellules jouant un rôle dans les échanges hydrominéraux كيما وين في لو تيبيل غينو. تيبيل غينو رانا شفنا تيبيل واحد شتا هو لو تيبيل بروكسيمال اللي كنا نشوفو فيه هذا وين بروكسيمال هذاك واحد من بين لي تيبيل غينو. وكاين لي كانو اكسكريتور دي غلاند ساليفير. لي غلاند ساليفير ولا الغدد تاع اللعابيه رانا شفناها ثاني كاين فيها باش تفرز اللعاب تاعها. مثلا هذا هو المصنع هذه هي الغده اللعابيه باش تفرز اللعاب لازم لها طرق لازم لها تيوات. هنايا هذا التيو واش سماه لك هنا لي كانو اكسكريتور باش تخرج للبرا. دونك هي راهي تصنع لهنا في اللعاب ومن بعد تروح هنا لي كانو هما اللي يمشوه لي كانو اكسكريتور. هنا هذا ضالك مثال كيفاش اللي تشارك فيه اونتر لي روبلي. اونتر لي روبلي هاد لي روبلي شوف كيفاش عاملين. روبلي دو لا ممبران بلازميك ها همين هادوما هاد لا ممبران بلازميك لي روبلي ها هم مانيش نلون مليح بصح معليش في عجالة من امرنا. هادو لي روبلي. اونتر لي روبلي واش قالك واش تصيب؟ قالك il existe des récepteurs هما مستقبلات pour des hormones. les hormones هما الهرمونات intervenant يتدخلون ولا يشاركون في dans le contrôle يكونتروليو les échanges hydrominéraux. هنايا قالك entre les روبلي كاين واحد المستقبلات يشاركوا في استقبال الهرمونات باش يكونتروليو les échanges hydrominéraux. ils sont logis هاد لي ريسبتور هادو لوجي يقرا تعود على هاد لي ريسبتور نورمالمون لوجي معناتها متموضعه دي ميتوكوندري. كاين دي ميتوكوندري ها هما راكم تشوفوا فيها متموضع الونجي راقده كي فورنيس لينيرجي نيسيسير او زيشونج. هاد لي ميتوكوندري راكم تشوفوا فيها راهي مصطاليه لهنايا على وجه الواش باسكو عمليه التبادل اللي حكينا عليها لهنا لي زيشونج هيدرومينيرو تحتاج طاقه باش نديرهاش هكاك وخلاص. تحتاج طاقه شكون اللي يفورنوها لي ميتوكوندري اللي راهم متموضعين لهنايا اونتر لي روبلي. هنا واقيلا راهم على لي روبلي الايغريك هذه لي ميتوكوندري اللي راهم اونتر لي روبلي هما السورس اللي ها من الميتوكوندري اللي يعطونا الوسمو اللي يعطونا الانرجي. هنايا يصراو دي زيشونج هيدرومينيرو لهنا هذا هو لا ممبران بازال هذا الداخل في لا ممبران بازال يصراو لي زيشونج. هذا اكوابورين من بين المستقبلات لي ريسبتور اللي قالك لهنا نصيبوهم باش يعملوا يدخلوا لي زيشونج هيدرومينيرو. هذوما لي زاكوابورين باغ اكزومبل من بينهم لي زاكوابورين. وهذا كامل لي روبلي.
لا الناس اللي ما فهمتش هذه الاخرى كيفاش ما توضحوا. هنايا درنا باغ اكزومبل رسمت لكم سيليل هكذا دايره، رسمت لكم سيليل هكذا هذا المربع، دينا هذه البلاصه في الممبران ابيكال درنا لها تكبير، خرجت لنا هكا لي ميكرو فيلوزيتي صح. دروك راح نديرو دراسه على واش، على لا ممبران بازال التحتاني. راني حندير له تكبير خرج لي هذا الشكل. هذا الشكل كيفاه راهو، هذه الخليه هذا لا ممبران راهو جاي هكذا، بالتكبير تاعو بان باللي هكذا داير. عامل دي روبلي، هذه الاولى، الروبلي الدوزيام ها هي وين، الروبلي التروازيام بالتكبير تاعو ها هي وين، الروبلي كاتريام ها هي وين، وراهو رايح. انا درت تكبير غير لهذه المنطقه صح. لهنايا كاين واحد الميتوكوندري باه تعطينا ليلرجي، ولا هنايا قال لك كاين واحد لي ريسبتور. Il existe des récepteurs pour des hormones intervenant dans le contrôle des échanges. هنا يصرى لي زيشونج باسكو هنا لا ممبران بازال، هنا يصرى لي زيشونج هيدرو مينيرو بهاد القنوات هذو اللي تسيبوهم هنا. وراهي لهنا الميتوكوندري الفورنيس لينيرجي، les mitochondries elles fournissent l'énergie nécessaire aux échanges. هذه هي سي بون. لهنا راه لك امثله. لهنا كيما الرسم اللي كنت راسمه لكم دركا، ها هما هنا لي روبلي وهم لي ميتوكوندري بيناتهم. ولا هنا ها هي صوره حيه مثلا، ها هي صوره حيه. زيد واش كاين لي ديفيرونسياسيون بازولاتيرال. يسمى رانا كملنا مع لي ديفيرونسياسيون ابيكال وكملنا مع لي ديفيرونسياسيون بازال. دروك بقات لنا هذا الجزء اللي سميناه بازولاتيرال. دوك انا حين نشوفوا لي ديفيرونسياسيون، دوك نعاودو نديرو غروسيسمون تاع هذه ونشوفوا واش تافي. هذه هي لا سيتولوجي. لهنايا اول حاجه هذه ثلاثه لي ديفيرونسياسيون بازولاتيرال. شفنا ديفيرونسياسيون ابيكال، نعاودو نولو للشيمه الاولى كاع باش تعرفوا. ها هي وينا شفنا الديفيرونسياسيون تاع هاد لا ريجيون، شفنا الديفيرونسياسيون تاع لا ممبران بازال. دوكا نشوفوا لي فاس لاتيرال. الديفيرونسياسيون سما راح نديرو غروسيسمون تاع هذه، نضربها فوا شحال ونشوفوا درك لي بارتيكولاريتي والخصائص تاعها. ها ثلاثه دوك نكتبها les différenciations ثلاثة les différenciations basolaterales. très bien. سماهم مثال لي جونكسيون انترسيلولير باش تعرفوا باللي سيليل مثلا. هاي هنايا مزيان نعاود لنا الشيء. هنايا وراه لا ممبران الديفيرونسياسيون بازولاتيرال. وين نلقاوها بازولاتيرال؟ ايوا بين سيليل. ها وقال لك لي جونكسيون انترسيلولير بين خلا لي جونكسيون. شو قاصد بهم؟ الرباط. ها هو وين هذو الحمر اللي راكم تشوفوا فيهم، هذو هما الديفيرونسياسيون اللي حنا نقراو عليهم. يسمى واش كاين لهنا. هذه وشنو ابيكال، هذه بازال، هذه بازولاتيرال ولا لاتيرال اللي راح نشوفوها. جونكسيون انترسيلولير ال بيرميت لاديزيون. لاديزيون وشنو؟ التصاق دي سيليل اونتر ال. التصاق كيما راه راسمها لك في هذه الشيمه سوا تسمح لي سيليل pouvant être classées selon la forme et selon l'espace intermembranaire. عندهم زوج selon la forme. واحد لا فورم على حسب الشكل، اثنين على حسب ليسباس. اذا كان اسباس هكذايا وهي الجونكسيون هذه طويله، ماشي كيما اسباس هكا وجونكسيون قصيره صح. لي فاس لاتيرال انتر ديجيتال لاتيرال، وكاين ديسبوزيتيف انتر ديجيتاسيون لاتيرال، وكاين لي ديسبوزيتيف جونكسيونيل. لي كاركتيرستيك تاعهم قال لك فورم دو لا سيرفاس دو ليزون سوا سولون لا فورم دو لا سيرفاس. لا سيرفاس عندك وحده يسموها زونيلا، وحده يسموها ماكيلا، وحده يسموها فاسيا. على حساب واش؟ هنا رانا هنايا نحكو هذه الحمراء هذه انا دوك نجيبها نرسمها لكم من لهنايا. دوكا ها هي سيلي الاولى، ها هي سيلي الدوزيام، ها هي بلا ما نرسمو الديطاي هذاك الكبير. دوكا لهنايا كاين لا فورم تاعها باغ اكزومبل لي هكذايا دائري ولا قاع، مثلا نسموها زونيلا. كاين لي واحده اخرى نرسمها لكم بالازرق، مثلا مربع هكا مربع هكذا ولا قاع، سماها وشنو؟ ماكيلا. كاين واحده اخرى ها هي اونوار، مثلا مثلث هك مع مثلث هك ولاقتها يسموها فاسيا. هنا بتفهموا ماشي هي
سولون لا فورم قالك دو لا ليزون. هادو لي ديسبوزيتيف جونكسيونيل. لهنا انتر ديجيتاسيون شكيت راهو قاصد بهم هذا اونتر هادو لي ديجيتاسيون هادو الاخر وهذه لي ديسبوزيتيف جونكسيونيل شكيت راهو قاصد بهم هنايا. دونك نزيدو نكونفيرميو. كاين سولون لا لارجور دو ليسباس انترسيلولير. كيف نعاودو نرسمو خليه لهنايا وخليه لهنايا، خليه هنايا وخليه هنايا وخليه هنايا وخليه لهنايا. دونك سولون قالك لا لارجور دو ليسباس انترسيل. هذه سيليل هذه سيليل سماها وشنو؟ اوكليدون. هذه هنا اون غاب سماها اون غاب. التروازيام اللي هي اديرون هي هذه اللي تكون قريبه كاع يسموها اديرون. مازال ما شفنا ديتاي كمثال فقط باش تفهموا. صاي صح. Les jonctions peuvent être classées en trois types selon la forme. Les jonctions peuvent être classées en trois types selon leur forme. كما شفنا. En forme de tache grossièrement arrondie يسموها ماكيلا. tache هنايا الماكيلا اللي قلت لكم هنا اون روج رسمتها لكم. الماكيلا هذه قال لك طاش اروندي. دونك طاش نتايا واحد تجرحو بالدم ودير هكا يخرج طاش لهنا. دونك طاش اروندي يسماها وشنو؟ سماها ماكيلا. ماكيلا قال لك اون فورم دو طاش غروسييرمون اروندي. سي بون. هذه هي الماكيلا. اون فورم دو بوند كونتينيي اوتور دي سيليل يسموها زونيلا. ان بوند معناتها شريط كونتينيي اوتور دي سيليل داير بلي سيليل سماها زونيلا. هذا هو لا فورم تاعها. اون فورم دي بوند انكومبليت شريط موش انكومبليت تسمى متقطع يسموها فاسيا. لي فاسيا. هذا هو الشرح تاعهم ومازال ما شفناهمش كيفاش عاملين. دوكا هنايا ها هي غوند الان زونيلا بوند. احنا بدينا بالماكيلا. ها هي الطاش. دونك سيليل كي لاصقه في سيليل بهاد لاطاش هذه غروسييرمون اوندي كيفاش يسموها؟ ماكيلا. وهذا قادر وقادر ما يطيحلكمش. ها هي وين؟ هاي مثلا هنا هذه الطاش هذه هي الماكيلا. دونك زونيلا قال لك بوند كومبليت اوكليدون اديرون. شوف كيفاش عامله. شوف لا بوند كومبليت كيفاش دايره. وبوند انكومبليت طروا اللي هي فاسيا. هاي بوند انكومبليت وريت طروا. هاي هنا لتحت. لي فاس بازو لاتيرال هادو هما. دونك هنايا كاين سيليل لاصقه من سيليل لاصقه من سيليل لاصقه من سيليل لاصقه من. هذا لو بول ابيكال هذا التحتاني لو بول بازال. وهادو هما شنو لا فورم تاعهم. هنايا هذا الرسم تقريبي ماكش راح تدخل لتولي سيتولوجيست من نهارك باش تفهم كلش هادو العفايس، انما باه تفهمهم على حسب لا فورم على حسب الاخر. ولا سولون لي سباغ انترمومبرانير كما كملنا مع الزونيلا والماكيلا والفاسيا. لحقنا درك لوين؟ لحقنا لل فورم دو ليسباس اصبر زونيلا ماكيلا فاسيا. دونك اوكليدون اديرو ولا اونغاب سولون لا لارجور دو ليسباس. كاين لي جونكسيون سيري. لي جونكسيون سيري معناتها ارتباطات قريبه سيري مع بعضها البعض مزيره شغل. ولا سموها زونيلا اوكليدون ولا يسموها تايت جانكشن. تايت هذه تنقرا تايت ان انجليش سينا لونجلي. تايت جانكشن ولا عسا كيما هكا ينطقها لكم هو في الاخر. تكون تبغي تحوس في اليوتيوب دوكا تكتب هذه مثلا تايت جانكشن يوريهم لك بالديتاي بالطروه دي كيفاش عامله. ما عليك غير تفهم معايا درك وتروح تحوس على روحك. اسباس نول يسمى هكا بين خليه وخليه ما كاش اسباس ديريكت. راه قال لك اوكليدون هاي سيري هذه خليه هاي خليه لهنا معاه. شكون اللي ربطهم هكا؟ شكون اللي ربطهم؟ زونيلا اوكليدون. هاي الاولى كملنا معاهم زونيلا اوكليدون. ها زونيلا اوكليدون اسمها زونيلا اوكليدون. اسباس نيل كونستيتي ان بوند كونتينيي سانتورون لا سيليل دو الساعه قلت لكم هذه الزونيلا هذه بوند كومبليت مش عارف زون اوكليدون هذه اديرو ما فهمتش لا دخلها مع هذه الزونيلا سولون لا فورم ولا فيهم في الزوج. باسكو هنا راه يحكي عليهم في الزوج. هذه
او قال لك هي زونيلا بوند كومبليت كيما يقول لك هنايا بوند كونتينوي ولا كومبليت. يسمى هذه وشنو؟ هذه هي تايت جانكشن، هذه هي زونيلا اوكليدون، هذه هي اللي عندها جونكسيون سيري، هذه هي اللي كونستيتيين بوند كونتينوي. سانتيرون لا سيلي، سانتيرون جايه من سانتور، تسمى تربط كيما سانتور خيما حزام الامان، تربط لا سيلي دي كوتي دو سون بول ابيكال، تربطو من الفوق، تربط لا سيلي دايره به، سوفون سيبوها في لو بول ابيكال. هنا هاي تايت جانكشن. سي ان سون دي زارونجمون لينيير، ارونجمون معناتها هكا عفايس محطوطين هكا لينيير خطيه، إغاميفي متفرعة ولا متشعبة، دو بارتيكيل انترا ممبرانير، ماشي انترا ممبرانير، داخل لي ممبران. ها هي لهنا كي دار لها تكبير، شوف كيف صابها. هذا هو ارونجمون تاع موضوع تاعها اسباس انتر سيليل. هذه انتر، ها شوف كيفاش دايره بين سيليل و سيليل، شتو ها هي وين اللاتيرال، في اللاتيرال شوف كيفاش مرابط. هي اون فات صعيبه شويه باش تفهموها ديريكتومون في الاخر، من المفهوم العام تاعها راكم فاهمينه. هذا سورتو هاد لي ديفينيسيون زونيلا اوكليدون بوند كونتينوي بول ابيكال وكاع بروتين اليني ممبران بلازميك. الدكتور بوداني نورمالمون يوريكم دي الكور تاعو، يدير لكم شباب يوريكم فيديو. ها هي بوند كونتينوي، هذه هي كونتينوي واش هدا في البول ابيكال. زيد اسباس هامينا ونوريهم لكم، طايلكم لي زيلستراسيون بزاف صافا. هنايا قالك مما يتشكلوا، هنايا قالك سبكترين، هذا سيتوبلازم، هذا الفيلامون داكتين. دوك نشوفوها لهنايا لي رول تاعهم، بوتيتر يكونوا معلومات مهمه هادو ويطيح لكم. لي رول دي جونكسيون سيري. اول حاجه سي ان فرونتيير entre le pôle apical et le pôle basolatéral. الحاجه الاولى باسكو حنا وين قلنا وين يربطوا، الا كان هذا البول بازال هما يربطوا لهنايا بوند كونتينوي، شغل سيلي لحد اختها صاري لها كيما هذو زوج ستيلاوات وبول ابيكال نقولوا هذه الاخضر والازرق اللي رابطهم من لهنايا، هنا لاصقين في بيناتهم هكا بوند كونتينوي. هذه هي الدوزيام رول. هنا الرول الاول قلنا بارير وخلاص. دوزيام رول امبيش لا ديفيزيون لاتيرال دي بروتيين دان دومين ا لوتر. لا ديفيزيون معناتها الانتقال، ولا باش يدخل البروتيين ما تخليهش يدخل من سيلي للاخرى، دين دومين ا لوتر. troisième chose assure l'imperméabilité de la couche épithéliale. l'imperméabilité معناتها عدم ما تخليهاش تفوت اي حاجه. assure l'imperméabilité باسكو الا ولات الحاجه اللي تجي الجلوكوز يفوت الاخر يفوت في الخليه كشغل ما يدير والو، لازم كاين عناصر تقعد تفوت ومن القنوات من طريقهم لازم تفوت على واسمو على لي جوندارم، لازم تفوت على لا دوان باش تفوت هنايا. assure l'imperméabilité de la couche épithéliale. هذه هي واحد لي زيليستراسيون لهنايا نوريهم لكم هنايا. ومن بعدك دوزيام تيب هو لو تيب لا جونكسيون دو تيب غاب. كملنا مع جونكسيون الاولى اللي هي اوكليدون ولا زونيلا اوكليدون. دوكا نروحو لا جونكسيون دو تيب غاب. C'est un espace très réduit, هذه 20 aldostron, peut être de type fascia، قادر يكون de type fascia ولا زونيلا اللي شفناهم وين هنايا، fascia ولا زونيلا selon la forme. elle est perméable. هنايا هذا موش سيري، موش imperméable، هذا راه perméable، يخلي صوالح يفوتو، يخلي لا كومينيكاسيون، شغل يصنع دي كانو، لي كونيكسين، شغل هادوك العفايس اللي يصنعهم ها هما لي كونيكسيون.
هادو هما جونكسيون كاب. شوف كيفاش عاملين، شوف كيفاش دايرين. هو مخلي طريق هنايا في الوسط، مغلقين، صار لها كيما المساك يغلق بين خليه وخليه، وداير فتحه في الوسط وين يخلو هيدروفيليك تشانل. هادو واحد القناة لهنايا، هادو لزوج سموهم كونيكسون ولا كونيكسين وراهي بلاس ممبرانير. هادو هما غاب جانكشن، هادو هما لي غاب جانكشن ولا جونكسيون دو تيب غاب. ها همينا شوف كيش كدايرين، قادر تكون كلاوزد، قادر تكون مفتوحة اوبن. ها همينا اذا كونيكسين ها كونيكسين مونومير مانيش عارف كيفاش، والبلازما ها هي. ها هم الكاب جانكشن ثاني كاينه، ويخلو ها لهنا باتار بلي بيرميابل. هذه من بين الخصائص اللي تعرفها في لا ديفيرون، باسكو الاخر قادر يقول لك هذه امبيرميابل، فهمت؟ تقول له لا الاخرى هي اللي امبيرميابل. زوني لا اوكليدون هذه كاب جانكشن تخلي الحياه تفوت. ها هم لي زيون عند سمول موليكيل، عند لي موليكيل لي بوتيت موليكيل يخليهم يفوتوا. ها هم لا غاب جانكشن entre cellule 1 و cellule 2 direct combination through gap junction. خلاص. Le gap correspond à une concentration de protéines transmembranaires de type canal. كاين واحد هاد قال لك لي غاب هادو وشنو هما؟ عباره عن دي بروتين صاري لهم كيما هكا، البروتين الاول، البروتين الدوزيام، البروتين التروازيام، الكاتريام، ويصنع لنا هاد الغاب جانكشن كيما هنا راهو. correspond à une concentration معناتها لي بروتين يتلموا ترانسممبرانير بين لي ممبران، بين هاد الممبران وهاد الممبران يتلموا دي بروتين هنايا كيما لهنا، نمشي هنايا كيما هنايا يتلم ممبران مع بروتين اونتر لي ممبران ويصنعوا هادي غاب جانكشن. ممبران دو تيب كانال تيب تاعهم ترانس باين ترانس ممبرانير بين خلوي. ها هو الخليه، ها لا ممبران الاولى لا ممبران الدوزيام، هو بينهم يسموهم كونيكزيون. هذه كونيكزون بالك كيفاش تنطقوا له ماني عارف لي كونيكزون. دو كونيكزون كونستيتيي اون جونكسيون دو تيب غاب. زوج منهم يشكموا لنا شغل دايرين هاك، تقريبا دايرين هاك. هادو الصغار لي بروتين هادو، هذه الاخر ويخلوا قناه في الوسط. هذه الخليه الاولى الخليه الدوزيام، ويخلوا طريق بيناتهم اللي يفوتوا فيها لي موليكيل الصغار، يفوتوا فيها لي زيون ايتترا. فوالا هنايا قال لك شو ممبران دو جونكسيون دو تيب كاب راهم مليها لك ان كونيكزون كومبوزي دو سي كونيكزون. شحال فيه 6 موليكيل دو كونيكزين. هاد الوحده، هاد الواحد كيفاش يسموه هذه كونيكزين، وهذه كومبليك فاش يسموها هذا كونيكزون. 6 منهم يصنعونا كونيكزون، 6 من كونيكزين يصنعونا كونيكزون. هاي سيليل لهنايا نسيت ما وريتلكمش هذه اللي بارميابل كومينيكونت معناتها يسمح لا كومينيكاسيون. باساج دي يسمح الباساج تاع لي زيون اللي هما الشوارد لي زاسيد اميني، احماض الامينيه. اكزومبل وين نلقاوهم هادو؟ نلقاوهم في فيبروبلاست. وشنو فيبروبلاست كيما قلت لكم من قبل، الالياف لي فيبروبلاست، الالياف لي نورون نصيبوهم على مستوى الاعصاب ثاني، هادو نصيبوهم في لي سيلي المسكيله الخلايا العضليه، نصيبوهم ثاني او نيفو دو سينابس المشابك، نصيبو قنوات كيما هادو. تعرفوا المشبك العصبون كذا، ومن بعد هنا يلحق المشبك ومن بعد الى اخر. هنايا كاين غاب جانكشن ولا لي جونكسيون دو تيب غاب. طري بيان. دوكا مادام كملنا الاولى والدوزيام غاب جانكشن، دوك ندخلو في لي زاديرون. خلاص لي زاديرون ها همينا. لا لي جونكسيون انترميديير شفناهم لهنا اللي قلت لكم مازال ما شرحهمش. جونكسيون انترميديير هذه وراهي ديسبوزيتيف جونكسيونير، وقال لي زاديرون هما قصد بهم انترميديير. انا كنت حاسبه راح لهذا انترديجيتاسيون لاتيرال. دوك نشوفوا على كل حال لي جونكسيون انترميديير تاع لاديزيون ثلاثة adhesion junction
sous forme de fascia ou la zonila, la forme de fascia. On parle de dysmosome zonilaire. Qui تكون زونيلا نقولوا ديسموزوم زونيلا كي يكون تاعهم تيب تاعهم كيما الزونيلا نسموه هذا جونكسيون انترميديير ولا نسموه ديسموزوم زونيلير. سي ان سيمون كيما سيمون شامل. تعرف سيما تاع شامل تاع سيمون غليكوبروتييك انترسيلولار. غليكو انا شفناه غليكوبروتييك انترسيلولار ها هو هنا. سي ان سيمون غليكوبروتييك انترسيلولار. بيرميابل ولا مش بيرميابل مانيش عارفين مازال ما شفناهاش. لي كاركتيرستيك واش يدير واش ما يديرش مازال ما شفناهمش. ليسونسيال اللي شفنا انه يسموه ديسموزوم زونيلير. ها اكستراسيلولار فيلامون اكستراسيلولار سبيس. ها هو هنا الديسموزوم ها همين. هاي الجاب جنكشن وهذه جونكس هنا يبانو هايلين. شتي يبانو هايلين اللي تيب هذوك اللي شفناهم. بدينا بهذا طاي جنكشن ومن بعد رحنا للجاب جنكشن ومن بعد دوكا ديسموزوم. شوف الديسموزوم هما اللي معقد فيهم كاع بزاف. هذا يبان لي ساهل. ديسموزوم هذا اللي راه خرجنا. ايه هذا وحتى هذه البلاك ثاني وقيلو داخله معهم وهذا التياوات هذو نورمالمون ثاني. هذو هما الكاديرين زونيلا اديرو. هذا هو شوف تجي وقيله منا ومنا هذه كاع داخله فيها. الديسموزوم ماكيلير اللي جاي كيما الماكيلا. شفنا ديسموزوم زونيلير اللي الاخر دوكا ديسموزوم ماكيلير. ماكيلا اديرون بلو كومبلكس معقد اكثر من الاخر. دون تو لي زيبيتيليوم اون لو تروف نصيبوه كاع في لي زيبيتيليوم. كاديرين ديسموغليين اي ديسموكولين. هذو اللي موليكينهم كاديرين ها هو هنا اللي يصنعوهم منا اللي في الوسط نصيبو كاديرين من بينهم هادو كاع تسيبهم دي غليكوبروتيين. هادو قالك بلي دي غليكوبروتيين ها قالك سيمو غليكوبروتيك انتر بين خلية. ها هو هنا سيما بين خلية. نقول دي غليكوبروتيين وعلى حسب لا فورم تاعهم وعلى حسب هذاك الاخر. ها هو هنا واحد يسموه ديسمو بلاكين هذا الثالث. زيد الان هو ليسباس انترسيلولار. دو هذا كيفاش سماه بلاك سيتوبلازميك فات دو ديسمو بلاكين و ديسمو غلوبين نورمالمون ديسمو غليين. ها هي الرابعه هي ديسمو غليين. هذه قالك كومبلكس. هذا هو كل واحد كيفاش يسموه. فيلامون دو اونكرين على بلاك سيتوبلازميك. هذو لي كومبوزون تاوعو ديسموزوم. شوف الكومبوزون تاعو هذا كاع يصنعوا لنا ديسموزوم انترسيلولار بين خلاوي. هذا الديتاي شوفوا مع البروف جينيرالمون ما يعيكمش بالديتاي بزاف. ايمي ثم انت ايمي نصف ديسموزوم طونو فينالمون ايمي ديسموزوم. دوكا ندخلو لو سيستيم دونغروناج او بيان انتر ديجيتاسيون. بعد ما كملنا دوك ثلاثه دوكا ندخلو بعد ما كملنا هادو ديسبوزيتيف جونكسيونال. دوكا ندخلو في لي زانتر ديجيتاسيون. كملنا هادو كاع. بدينا بالزونيلا والماكيلا والفاسيون بعد رحنا للكاب جانكشن وايكوليدون اديرون. دوكا في لي فاس لاتيرال اللي بقات لنا انتر ديجيتاسيون. دوك رانا عارفين كاع واش كاين بين الخليه والخليه. بقات لنا برك انتر ديجيتاسيون لاتيرال. دوك نشوفوها سيستيم دونغروناج و انتر ديجيتاسيون. انغروناج هذه تعني التشابك كيما اونغريني شغل يتشابك. سيستيم دونغروناج او بيان انتر ديجيتاسيون بازولاتيرال. يكون بازولاتيرال رانا عارفين بلي بازولاتيرال اون فات يكون ميكانيك شغل عفسه ميكانيك ماهيش ميكانيكيه ماهيش حاجه تاع بيولوجيه وقيل باش فيها العفايس هذا مش كيميائيه وقيل ما فيهاش كاع الروابط وكاع كاين الله اعلم وفابل اسمها ما تربطش مليح. سي با ان بون سيستيم دو كونجونكسيون ولا دو جونكسيون.
هاي وين نعطيهم لك على التالي كاع. رانا شفنا بوندليت ميكروفيروزيتي. ها هنا نعطيلك خصما كملنا الدرس راه يحكي لك برك على الامثله. اكزومبل دو سيلول ايبيثاليال تيب ا فونكسيون غلونديلير. هاي سيلول ايبيثاليال تيب. ها وطالك لهنا هذا لا ممبران كيفاش يسموه لا ممبران بيكال. ابيكال. طري بيان. هاد لا ممبران بازال. طري بيان. هادو شاهما ميكروزيتي. ايوا لي ميكروفيروزيتي. هذا الخليه المكونات تاعها من الداخل هذو لي ديسموزوم كو سو سوا ماكيلير ولا زونيلير. هنايا انغروناج دي دو سيليل فوازان. شغل انغروناج ميكانيكيه شغل الله اعلم قصدو كتكون الخليه هكا وتكون خليه واحده اخرى مربوطه عليها هكا. غير هذا التشابك هذا يخليها تلصق. انت كي تبغي مثلا دير باطه فوق باطه شتا هي الحاجه اللي تخليها تقبض؟ ما كاينش اللصقه ولا بصح ما دامك شغل هذا الاعوجاج هذا الله اعلم قصدو هكذا. هذا هو السيستم دو غروناج تاع انتر ديجيتاسيون. شغل الكثن جاي هكا معوج فهمني. كون جات هكا ها ما تلصقش مليح خليه تهرب على بعضها البعض. بصح هو فابل قال لك فابل كون ما كاينش هذوك لي سيستم دو فونكسيون الاخرين هذا ليه ينفصلوا. انغراج دي سيليل فوازين. زيد هنايا اكزومبل دو سيلي ايبيثاليال تيب ا فونكسيون غلونديلير. بي وراه البي اكزومبل دو سيلي ايبيثاليال بوردي رومبوس. البي وراهي هاي البي هذه بوردي رومبوس اللي شفنا بلي لي زيسباس يكونوا ايريغوليار ايتترا. هنايا طالق كاع لي سيستم دو جونكسيون. هاي جونكسيون سيري شوف كيفاش تبان. زونيلا اديرون هذا ديسموزوم. هذا جونكسيون دو تيب غاب. هذا ايميت ديسموزوم. وهذه لا لامبازال هذه بازولاتيرال وهذا ابيكال. هذه بلونغلي. ورانا كملنا الدرس. المره الجايه ان شاء الله نشوفوا لا بيرميابيليتي ممبرانير بلازميك. دوكا نعطو ملخص سريع على واش درنا. شفنا اليوم لي ديفيرونسياسيون ممبرانير كود دو سيتولوجي دو دكتور بوداني حفظه الله. لي ديفيرونسياسيون ابيكال ومن بعد شفنا لي ديفيرونسياسيون بازال لو ديفيرونسياسيون بازولاتيرال على حسب لا سيلول وين قلنا هذه قسمناها الابيكال هذه قسمناها البازال وهذو سون لي بازولاتيرال. عندهم واحد لي سيستيم دو جونكسيون بوكو بليس تخدم هنا لي سيستيم دو جونكسيون. هنايا عندك لي ميكروفيلوزيتي ولا لي ستريوسيل ولا لي سيل يتبدلوا على حسب الاخر تاعهم. لي ميكروفيلوزيتي سوا يكونوا بلاطو ستريي سوا يكونوا بوردي رومبروس. بصح نتوما تعرفوا لي زيكزومبل باسكو عطينا كل وحده عطينا اكزومبل تاعها. هما في لي ستريوسيل ولي سيل عطينا دي زيكزومبل. ومن بعد في لي ديفيرونسياسيون بازال شفنا لي روبلي هذوك ونصيبوا فيهم اونتر بيناتهم نصيبوا لي ميتوكوندري ونصيبوا لهنايا ثان هذوك لي كانو ايتترا باش يبيرمي لا لي زيشونج هيدرو مينيرو. فوالا ومن بعد كملنا بالديفيرونسياسيون بازولاتيرال اللي شفنا فيهم لي سيستيم دو جونكسيون سوا سيري سوا الميكانيك هذاك سوا. هذه هي. وفقكم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.